البنات، اهلا ومرحبا بكم في قناتكم وقناتي. كما شفتوا بديت لكم الفيديو ببريكه وانا باركه مع راساتي. فكرت انني غندير لكم واحد الفيديو باش يخليكم واحد شويه دوفينيو شنو هي الخدمه ديالي اولا فاش انا خدامه. المهم وانا كنشرب في القهوه ديالتي فكرت انني عندي واحد الكوان في الكوزينه برك هكا مع راسي. قلت انا عندي بزاف ديال لي ماشين ديال القهوه، كوكوط ديال القهوه، بزاف لي تروك لي تيداروا كيدار بهم القهوه. علاش لي ما نجبدهمش ونجمعهم في بلاصه واحده؟ غنجبدهم نجمعهم في بلاصه واحده. انايا خاشيهم في البلاكارات، يعني نطرقهم في البلاكارات، وفي ما تنبغي شي واحد منهم صدمون واحد شويه الوقت باش نبقى نجبد من هنا وقلب لا حطيتو هنا لا حطيتو هنا. الوغ جي ديسيدي انني نعمل هاد البلاصه ديالتهم، هي ديال كوان خاص بالقهوه. المهم انتم معايا وانا كنشرب القهوه ديالتي وغادي ندخلوا ما ميزون. باش هكا تكون عندكم ايدي اللي عنده هكا اسباس في الكوزينه وبغى يستغلو بحالي يديرها. انا كنظن الفكره جاتني زوينه وغادي نطبقها. خليكم معايا ما تمشيو فين اللي كما تنقول لكم دائما، اللي عزيز عليها قهوه تعدل قهوتها، واللي عزيز لها اتاي تصايب كويس ديالها. تلاقاو. بون البنات، هذا هو الكوان اللي قلت لكم غادي نديرو القهوه اولا القهوه. هذا هو الكوان، شو شحال كبير وما مستغلاش انا نهائيا، وكاين فيه حتى هاد المسافه ولا المساحه اللي كاينه في الشجر. الو جي ديسيدي غندير هاد الفكره اللي جاتني، ولا عجباتكم خليو لي التعاليق ديالكم. المهم سكينه عزيزه ليا اوركايدي، كنحماق على الاوركايدي. هذه نقول لها باي باي، محلك ليس هنا بعد الان. نمشيو نقلبوا ليها نحطها ابار باش حتى من بعد نشوف فين غادي نديرها. دايوغ هذا البو جاني كادو، غادي نحطوها ابار وغادي نوريكم واحد شنو نقولوا ليها كونسو رونجمون، واحد اللعيبه اللي انا ديجا شريتها من ايكيا وديجا مونطيتها. بيان سور ما غاديش نوريكم كيفاش كتمونطا باسكو كلنا كنعرفوا بان ايكيا فاسيل، بحال كتلعب الموبل ديال ايكيا فاسيل، بحال كتلعب الليغو. كتشريه كتحلو كتلقى داك الفيسنين اولا كما كنقولوا الارشادات ديالو كاينين هما فين كتبقى تتبعهم ايطاب بيطاب شنو غدير هذا الرقم هذا طق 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 كتركب. دونك انا غادي نجيب الموبل اللي قلت لكم بياض، خديته في البياض. ما بغيتش نخرج على التيم اللي عندي في الكوزينه ديالتي، حيت انا فكرت الا درت اون اوتر كولور غادي يبقى داكشي بشكل الشرجم بياض وهي بيضاء. وكما قلت لكم انا بغيت نستغل هاد المسافه اللي كاينه ولا هاد لاسباس اللي كاين هنايا. الوغ قبل يا ربي ما نحطوها في بلاصتها، المهم نحطوها ابار وفا نيطوايي هنايا غير وشويه. عاوتاني هو راه نقيه، هاد البلاصه نقيه، ولكن انا بغيت نيطوايها باسكو غادي نحطو فيها هادي ونيت او ميم طون نشوفوا الجفاف ديالي. عندي جفاف 30 دقيقة، عندي جفاف وانا نجيبو الغالي زوين. عنده هاد القريعه هادي كتزول فاسيلمون، كندير فيها برودوي اللي بغيت بلوس الماء تديرها هنا تدخلها. هادي تتحيد وكتركب، وهذا ملي كنديرو ليه هكا كيخرج برودوي والماء. الوغ نديرو هاد
نيطوايو غير هاد البلاصه. كوزينه الارض ديالها نقيه، انا غير بغيت نيطواي هاد البلاصه هادي ديال فين غنجيب هذاك المبل نحطو كوم سا. و دابا نجيبو ديالنا حتى هي خصني نيطوايها حيت فيها باقي فيها الفرتيت ولا شنو كنقولوا الغبره ديال النجاره بحال هكا. نيطوايها واحد شويه هي والشابين الصدوق ديالي. كيخطانيش اجاكس انايا. بون نمسحوها بلاتي نكفض واحد شويه. الوغ نديرها هكا. سي بون صافي هاد اللعيبه نيطوايات. الوغ دابا غنبدا نفكر اشنو غنحط وشنو ما غاديش نحط. غنجبد من البلاكارات اللي عندي، الماكينات اللي عندي في البلاكارات بغيت نقول، ونبقى نلعب بهم كل وحده فين غادي نحطها. نبداو بسانسيو هي الاولى. ودايوغ الا عقلتو انا في واحد الفيديو كنت قلت لكم غندير لكم فيديو على شحال من ماكينه ولا ماشين ديال القهوه عندي وشحال من تريك ديال القهوه، بانني قلت لكم انني مسطيه شويه على القهوه، كنحماق على القهوه. اليوم غتاكدوا. دونك كما قلت غادي نجيب سانسيو هي الاولى. جو بريفير نحطها هنا حيت كنستعملها بزاف سيرتو الفطور، كتعجبني الفطور. غادي نجيب حداها واحد السيد ما كنستغناوش عليه حتى هوايا، اللي بغينا نصيبو كويس ديال اتاي ولا شي طيزان ولا شي حاجه بحال هكا. هذا السيد هذا. وغادي نجيب حداهم دولتشي غوستو. غادي نقلب فين غنحطها، و ميمطو كنفكر شنو هما لي ماشين اللي كيتستعملوا بزاف عندي. هذه كتستعمل بزاف. الوغ غنجيبها حتى هي نحطها هنا في هذا الكوان. دونك هذه هنايا هاد بيو هنا. شنو ثاني بقاو دو ماشين. بقات سانسيو، لا بقات نسبريسو هي لا ماشين الوحيده اللي عندي خارجه على الثاني اللي درت انا، ولكن معليش اون روج ماشي مشكله. غادي تخشى هنا. غادي نجيب حداها تاسيمو غنحطها حداها. تاسيمو كما قلنا غنحطها هنا. الوغ غتسائلوا هاد السيده جمعات هاد لي 4 ولا لي 5 لعيبات باش غتخدمهم، كيفاش غادي تخدمهم. كاين غير سورتي، كاين دو سورتي ديال الالكتريسيتي. غادي نجيب غالونجور وغادي نبدا نبوبلي فيهم وحده. الوغ غادي ناخدو هذا ديال سانسيو، وغادي ناخد ديال دولتشي غوستو هكايا، وغادي ناخد ديال وحلات ديال هاد المخرج ديال الضو كوم سا. شنو بقات وحده من هاد لي ماشين. جو بريفير انا نسبريسو. غادي ندوز ليها حتى هي كوم سا، وغادي نحشي هذا في السورتي اللي كاينه. الوغ بقات ليا سورتي وحده.
غادي ندير بحال هكايا. والسورتي الاخرى غندير فيها طاسي غندير فيها بوش. سي ديفيسيل. غندوزها دابايا ولاو كلشي لي ماشين لي ليكتريسيتي عندهم. الوغ شنو من بعد نشوف نحاول نكاستخي ما يبقاوش يبان هاد الشي بحال هكايا في الجناب. ندير هكا نحاول نلقى لي سباس نحاول ندفعها. هو شويه الخدمه ولكن معليش من بعد غتكون واقيلا انا تيبان لي غتكون النتيجه زوينه. كيبان لي غتكون النتيجه زوينه. الوغ نحاول نخبى هذا الشيء اللي كاين هنايا ميبقاش يبان. تيبان المنظر شويه في شكل بحال هكا ياكو. شوف فوالا هادي هنا هذا هنا هاديك هنا. شنو بقى دابا؟ شنو بقى عندي؟ شتو كيقولوا ليهم قريعات ديال الدجاج اللي انا دايره فيهم ديجا لي كابسول ديال لي ماشين. كنت خديتهم صافي لونطون ما عقلتش شحال واش شي 4 5 بحال هكاك والله ما بقيت عاقله. المهم انا تيعجبوني وكيعجبني انايا ندير الاشياء ديالي في القراعي ديال الدجاج. هادو هما القريعات ما كيعجبنيش بلاستيك وتا القراعي تيبقاو محافظين على الحاجه والبلاستيك ديكونسايي. هادي كاين فيها شوكولا اللي تنديرو بيه شوكولا شو ملي غنديرو في كوياس وتكب عليه الماء طيب وتحرك. هذا غنحطها هنا. الوغ كاين هنايا القهوه عاديه تقادات خصني نتقداها. كاين الحليب اون بودر ديال القهوه كنبغيه بارفو ندير به قهيوه هكا مزروبه ديال لاطا. وكاين ليكم هاد لي كابسول ديال نسكويك ديال الشوكولات نيت ديال دوتشي غوستو. كيتشهل واحد داك الكويس ديال شوكولا شو. هنا عندي جوج الانواع جا معاهم. هنا كابوتشينو ديال سانسيو وكابوتشينو ديال تاسيمو. حتى هو غادي نجيبو اللور بحال هكا. وعندي واحد اخر كبير شنو دايره فيه لويزا بيو كتحمقني. انا من عشاق اللويزا مع اتاي، لويزا بوحدها، لويزا مع الحليب. هذه رائعه كتعجبني ومهدئه الاعصاب كتنعس بزاف. هي عندها المزايا ديالها بزاف. غنحطها على اللور ونوريكم واحد اللعيبه كانت جابتها ليا اختي صافي 3 موا اولا 4 موا. هذه باش كانت عندي وصيتها على لويزا حيت هذه طلعتها معايا ملي كنت في المغرب. تقادات لي لويزا وقلت لها جيبيها لي. مشات شرات لي هاد النوع هذا موفيز ايدي بالنسبه لي انا. سلطان لا مذاق لا بنه كيما خلاوها بحال كتشرب في الماء طيب وصافي. ما عجبتنيش ما فيهاش ما كنتنسمش ديك النسمه ديال اللويزا ابدا. هذا ما عمرني انايا ما غنفكر انني نشريه. فاش جابتو ليا كنت فرحانه واو داروا هكايا زوين احسن من الاخرى. ساعه لا هذه احسن من هذا وبيو. عندي واحد جوج قريعات وحدين اخرين اللي دايره في هنايا اتاي وهنايا السكر. غنخليهم هنا. شنو ناقصين لي تيزان بما ان كاين هذا
لي تيزان دايرهم تما في بواطه، وهادشي كله كنت خاشيه كنشد لي بزاف ديال البلايص في البلاكار ديال الكوزينه. غنوريكم هذه زوينه، انا مخليهم بحال هكا. خديتها من واحد البوتيك هنايا سميتو نيلا بيضه، غتجي مع هذا هي هاتيك. هذا الكوان هذا كله غيكون بحال هكا. وهذه لا لاحظتوا نفس لي كولور اللي كاينين في هاد القريعات اللي فيهم اتاي والسكر. هذه سي ان سوفونير اللي خديناها من اسبانيا، كنا في اسبانيا حتى هي ديال لي تيزان بحال هكا. غنحطها فوق الاخرى كيبان اشنو كاين هكا. وحدتي هنا وهذيك تمايا. شنو بقى كما قلت لكم شوكولات عندي تا هو اللي كنت جامعه في هاد القريعات، وكاين معاهم حتى اتاي. هاد الاتاي غنوريه لكم. هادو بقريعات بحال هكا معمراهم بواحد النوع ديال الشوكولات سميتو ديوملا، وواحد اخر سميتو ليون. باش ما نغلطش هكا شوكولات تيدوب في الماء طيب. نخليهم هنايا. وهاد اتاي انا غادي مازال نرجع ليه نوريكم علاش شنو غندير به، ولا نفسر لكم اشنو تيديروا به. شنو خاصنا عاوتاني عندي هاد لي دو بارفان. هادشي كله كنت خازناه مي فريمون ملي كنبغي شي حاجه كنبقى نقلب. هذا كوفي سيروب السماك ديال ولا المذاق ديال فانيليا. هذا كوفي سيروب عاوتاني المذاق ديال كراميل. بما انني انا ما كنشربش شي حاجه لي سكري، ما نديرش سكر في المشروبات ديالي، كنفضل ندير بحال هكايا في القهوه كتجي حتى اللوغو ديالها كيجي زوين. وما كنستعملش السكر، كنستعمل انايا سكرين. السكر غنخليه الموماري. هذه ديال الكريستال على شكل تفيفيحه بحال هكايا زوينه، غادي نحطها هنا. و غندي واحد الكويس اللي شنو غنديرو فيه، غنجمعو فيه هكايا كيسان ولا ديك اللعيبات باش كتحرك القهوه، كافي لاطا ولا القهوه عادي. انا كاس غنختار دونك انايا اختاريت هذا حتى هو ديال الكريستال، غادي نديرو هنا. وعندي هاد اللعيبات هادو باش تتحرك كافي لاطا هكا زوينين، يا اما كافي لاطا اولا سموذي اولا شي هكايا شي حاجه اللي كتكون تحرك في هذا الرويس ديال الايل. هادو غنحطوهم ابار غنوريكم علاش كاينين هاد لي كويار هادو ديال كافي لاطا. انا غنحاول انني نخشيهم بحال هكا حيت فريمون مكنبغيوش يكونوا هكا، ملي غيبغي الواحد غيجبدو هكا البكتيريا. نديرهم هكا ونخشيهم حتى هما، نحاول نخشيهم بزاف. غنشوف واش كلشي غيجيني في هاد الكويس اولا لا. هادو حتى همايا ديال اتاي غنجيو نخليو هادي وحده منهم اللي غنخليها في يدي كومطون نشرح لكم اش. الوغ هاد اتاي ما كاينش غير هاد اتاي، راه كاين الاشكال والانواع ديال اتاي ياك. مثلا بغيت انا نصيب راسي بوحديتي كويس ديال اتاي تناخذ هادو، وهادو راك فيهم الاشكال عاوتاني والانواع. انايا كيعجبوني هادو باسكو سي منها ديال التيزان منها سميتو معيلقه باش تحرك. دونك انايا تندير لها بحال هكا كنعمرها بالقياس اللي بغيت ديال اتاي، تنديرها في الماك ديالي ونكبلها الماء طيب ما تيطيح ما حتى شي حاجه. واتاي هاد اتاي كيكون بحال هكا زوين غزال. شويه سخون هاد اتاي. هاد اتاي فيه هما مسمينو ابلسين تاي، ولكن راه فيه القشور ديال اتاي، الزهر ديال اتاي، فيه القرفه، فيه الهيل، فيه شويه ديال السكنجبير، فيه الياسمين. سخون بزاف. الواحد الا كان في ديك التوريشه باغي سخون هذا اتاي زوين.
غنخليه حتى هوايا حدا هاد القريعات بحال هكا، غادي نجمعهم هكا ولا بحال شي وريضه. شنو بقاو كابسل عاوتاني اللي غادي نعمرو مع بعضياتنا. بقات كابسل جوج قيعات غنديرو فيهم لي كابسول ديال دولتشي غوستو او تاسينو، نعمروهم. كل مره شنو كيوقع الاختيار على اين كابسل غادي نشري. مثلا بغيت نشري بزاف، كنبغي نشري وحدنا وتيتقادى بلي نشري. دابا شرينا هذه غراندي، ندير لهم بحال هكا حتى تعمر وصافي. باقي هنايا غادي نحطو عندي في البلاصه اللي كندير فيها الستوك ديالي، وغادي نحلو هذه حتى هي. هذه فيها الانواع، مي حنايا كنشريو نوع واحد، كنختارو نوع واحد ونشريو حتى كيتقادى اللي كنشريو واحد اخر. غادي ناخذ غير هذه فيها جوج، غناخذ غير وحده ولوطخ كما قلت لكم حتى هي غادي نخليها في الستوك ديالي. غادي نفرغها في هاد القريعه بحال هكا باش كيبقى كلشي كلير، كلشي كيبان. انا فين ما بغيت نسير كاس ديال القهوه تنبقى نقلب فين درت هادي فين درت هادي فين درت هادي. فوالا بحال هكايا. هادي كوبال غادي نخليهم هنا الوغ كوم سا، نخليهم بحال هكا. نحاول نرتب نقاد، ما يكونش داكشي عشوائي غير جي وحط. انا واحد شويه عزيز عليا النظام، عزيز كل حاجه تكون بالمسطره والستيلو هكايا. وهذه غادي نخليها قدام لازانيا بحال هكا، تيبان ليا اشنو لازانيا قدام فيه الجوع لازانيا قدام سميتها لويزا بحال هكا. والله الا لازانيا شتو ايوا. اشنو اللي ناقص دابايا؟ ناقصين بما حطيناه بما هذا خصني له بريردات، والبريردات عندي ديال المغرب، عندي ديال الاينوكس وعندي ديال الفضه، مي كبارين وكيجوني بلديين بزاف فريمون ما كنستعملهمش الا الا كان عندي شي عراضه اولا شي واحد جالي عندي هكا ضيف. عندي وحدين اللي فريمون كيحمقوني، غنبدا لكم بالجوج الاولين اللي هما من لا مارك بودوم ما عرفتش واش تبان لكم ولا لا. لا مارك بودوم هذه ماركه دنماركيه. حتى هذا ما عرفتش واش يبان لكم ولا لا. هادو ديال اتاي بريردات. غادي نخلي هذا من هنا وغادي نخلي حدا الاخر قبالته هكا. وعندي جوج اخرين، عندي هذا على شكل براد مغربي ولكن هو حتى هو لا بغيت ندير فيه اتاي مغربي ولا بغيت ندير فيه الاخر بحال هكا زوين من هنا. وعندي عاوتاني واحد البراد وواحد اخر ديال الزاج اللي فريمون كيعجبني، وهذا تا هو ديال ايفا سولو. ما عرفتش واش تبان لكم ولا لا. هيا ايفا سولو. هذا فيه تا هو ديك اللعيبه ديال اتاي، الا بغيت نعمرها باتاي ونلوحها في قلبه والماء طيب مسخون، اولا نخليها هنايا في هاد الغطايه ديالته. هذا زوين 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 كيعجبني. غادي نجي وغادي نخليه قبالة هذا بحال هكا. ايوا شنو باقي ناقص؟ باقي ناقصين واحد اللعيبات اخرين ديال القهوه اللي هما عندي لي كوكوط، عندي 3 نجبدهم من البلاكار. عندي 3 هادو
كوكوط ديال القهوه. غادي نجي غنخلي الاولى هنا، الكبيره تما، الموين، وقبالتها الصغيره. هاد الصغيره بارفو كنكون غير انا بوحدي في الدار تندير ليا قهيوه فيها دو بتي طاس بحال هكا، اولا غير انا وراجلي بغينا هكا قهوه ما فينا ما نشربوا الكابسول كنشربوها هكا. و كاينين عاوتاني هذا وهاد الجوج اللي كيتشابهوا، هذا ديال القهوه. كاين واحد اخر خصني نقلب عليه فين خشيتو، جو بونس كاين هنايا. هذا جبتو انايا دابا من قلب الماكينه بحال هكا. هذا حتى هويا انا كتحمقني هاد لا مارك هادي بوديوم. تقريبا كلشي الموان ديالي من اولا هاد ديال القهوه ولا اتاي من حتى لي بواط من بوديوم، ما عرفتش علاش حبي على هاد لا مارك. المهم هذا ما عرفتش شنو تتسميو، هذا كنقولوا ليه حنايا بريس كرنا. كنعمر القهوه القياس اللي بغيت، ملي القياس اللي بغينا بحال هكا، قهوه مطحونه القياس اللي بغيت بلا كويير، وتنكب عليها الماء سخون اولا طايب فاتر كما تنقولوا، وكنتسنى واحد بحال هكا 2 دقائق 3 دقائق بما نزلات لتحت فيو صافي ها القهوه موجوده. هادو عندي فيهم بزاف، ما غاديش نحطهم كلهم غيجي بزاف داكشي معيق، غنحط غير هذا وهذا. كنجيب هذا هنا نخلي هذا بحال هكا، وهادو هادو بثلاثه بيهم، هادو جوج ديال نفس لا مارك دائما بوديوم. كتعرفوا ديك كافي كريم، الا ما كانش عندك هاد، الا ما كانش عندكم هذه كتكون بيان سور فيتي الحليب، هذه كتخليها بحال باتور صغيور بالحجر، كتدورها وسط الحليب حتى كيدير ديك الرغوه اولا كما كنقولوا كيولي كريم. الا ما بغيتش بهذيك هادو بثلاثه نفيض الحليب وتتكبوا فيهم وكتبقى تنزل وتهبط فريمون كيدير واحد الرغوه كثيره اللي كتولي كومين كريم. الوغ هادو بجوجهم كما قلت لكم لا مارك بوديوم. هذا لا، هذا اون اوتر مارك ديال بياليرتي سي اون مارك طاليانيه. ما تيعجبنيش بزاف باسكو الطيفلون هي جو بريفير با نخدم بالطيفلون بزاف الا لا تزيرت، حتى هو نفس العمليه. الحليب فايض وكتحط الله بزاف كيدير ديك الرغوه كيرغوي حتى كيولي كريم. هذا غادي نجيبهم بحال هكا هنا كوم سا. احنا قادينا. الوغ شنو باقيين شي حاجه ناقصه. شنو باقي ناقص؟ عرفت شنو ناقص، واحد جوج حويجات كيتستعملوا بزاف. شوفوا شنو كاين. هادو كيجيوني انايا زوينين بحال شي حاجه صغيره ديال بيجو. هادو ديال اتاي بحال هكايا ولا لويزا في الليل. عندي جوج، واحد ليا وواحد لموماغي، ملي كنبغيو هكا نبركو نتفرجوا في شي فيلم ولا سولاجاو كما تنقولوا، كل واحد وحيده ديالته صافي. وهذه لاطاس ديالته كتجي معاه بحال هكا زوينين، انا تيعجبوني اليوم بحال هكايا. هنا دونك هادو هنايا، هادي تما فوالا ساليت. ما ناقصني والو، جو بونس ما ناقص حتى شي حاجه. هكا البلاصه نيت كيف ما تخيلتها
المهم كي جاتكم الفكره، الا عجباتكم الفكره اللي انايا درت، تابوناو في لاشين ديالتي باش يبقى دائما يجيكم الجديد. لايك الا عجبكم، بيان سور. ما عجبكمش لا لا لا، ديما خليونا هكايا فوق فوق. وإلا بغيتوني ندير لكم فيديو على شي حاجه اللي حبيتوها قولوا لي، ندير لكم فيديو. وانتظروني في الفيديو الماجي. الفيديو الماجي غادي نصايب واحد الحاجه مع بعضياتنا، غنوريكم كيفاش كيتصايب. ما غاديش نحرق المراحل، خليكم شويه، نخلي لكم شويه ديال لي سميتو المفاجاه، عنصر المفاجاه والتشويق كندير لكم دابا. الوغ هنا غيسالي الفيديو ديالنا بالنسبه لليوم. كنبغيكم بزاف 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 بزاف. باي باي.